السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي. في هاد لا فيديو رقم جوج شابيتر نيميرو واحد لا بارتي نيميرو دو لا GRH من المادة ديال l'économie et organisation administrative des entreprises. Deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. Alors بعد ما شفنا في لا فيديو نيميرو واحد quelques généralités sur la gestion des ressources humaines. Dans cette vidéo, on va voir et on va traiter les domaines de la gestion des ressources humaines. يعني في هاد لا فيديو إن شاء الله غنتحدثوا وغنتطرقوا للمجالات اللي من خلالهم لونتربريز كتقدر أنها تتحكم في لو كابيتال هيومان ديالها، أو لا بالأحرى لي ressources humaines واللي هما لي بيرسونيل ديال لونتربريز. Alors grosso modo كنلقاو 6 ديال لي غران دومين دو لا جيستيون دي ressources humaines واللي جمعتهم في هاد الشيما هادي. للإشارة أن هاد الشيما جبتها من لو بروجي دو فان ديتود لو PFE ديالي ديال لا ليسونس، واللي كان لانتيتولي ديالو économie de la qualité. Alors parmi les domaines de la gestion des ressources humaines, on a la formation. La formation هي التكوين، يعني التكوين اللي l'entreprise كديرو les personnels ديالها، soit par exemple 2 fois par année ولا une seule fois par année. كل entreprise وكيفاش كدير la formation les personnels ديالها. Deuxièmement عندنا la motivation، احنا غنشرحوهم par la suite. Troisièmement la gestion du personnel, la rémunération, les relations sociales et la communication. Alors شنو هي la formation؟ La formation est un investissement immatériel، هو واحد الاستثمار لا ملموس، ما تقدرش تلمسه. حيت ملي كنجي انا نعمل لك واحد الدوره تكوينيه، الوغ انت كتستافد، وبيان سور راه حتى انا كنستافد، حيت ملي كندير لك التكوين راه الجوده الانتاج ولا الجوده الخدمه ديالك راه كتبدل نحو الافضل. وإلا تبدلات طريقه الخدمه ديالك نحو الافضل راه حتى انا غنستافد، حيت انت غتولي تنتج واحد الكميه باغ اكزومبل كبيره، وبالتالي غنقدروا اننا نبيعو بزاف ولو شيفر دافير ديالنا غيطلع بزاف، اي باغ كونسيكون لا رونطابيليتي ديال لونتربريز غتحسن، لو ريزولطا غتحسن. هادشي كامل غراس على لا فورماسيون اللي كتسهر عليها لونتربريز. ولكن هاد لا فورماسيون هادي واش كتقدر انك توشيها، واش كتقدر انك تلمسها؟ بيان سور نو. وبالتالي هي واحد استثمار اماتيريال. علاش استثمار؟ حيت من وراء لا فورماسيون كنقدر انني ندخل فلوس، بيان سور الا كانت واحد لا فورماسيون اللي ناجحه. دون لوبجيكتيف est d'accroître la qualification et l'adaptation des personnels au climat social de l'entreprise. هادشي اللي كنت كنشرح لكم دابا. يعني من خلال هاد التكوين اللي كتسهر عليه لونتربريز كيقدروا لي بيرسونيل انهم يحسنوا من الجوده ديال الانتاج والخدمه ديالهم اون جينيرال. Deuxièmement, عندنا la communication, التواصل. La communication au sein de l'entreprise correspond à une circulation de l'information entre les ressources humaines, يعني les personnels, et les supérieurs. La communication مهمة بزاف حتى هي. علاش؟ حيت إلا كانت عندك واحد لا communication يعني نقية وما فيهاش خلافات داخل المقاولة ديالك، داخل الشركة ديالك، راه بيان سور يكون واحد لو كليما سوسيال، واحد الجو يعني كيساعد على الخدمة. الوغ كو لا كومونيكاسيون حتى هي كتعتبر من بين لي دومين دو لا جيستيون دي ريسورس هيومان، وبيان سور من خلالها كنقدروا اننا نتحكموا في لا بسيكولوجي وفي لو كليما سوسيال وفي لا برودكتيفيتي، يعني الانتاجيه ديال لي بيرسونيل ديالنا. Troisièmement, on a la rémunération. La rémunération, c'est la contrepartie du travail effectué par un personnel.
الوغ انت ملي كتجي تخدم عندي راه بالمقابل ديال ديك الخدمه اللي كتقدم لي انا كنعطي لك لو سالير ديالك، يعني لا كونتر بارتي ديال ديك العمل، يعني المقابل ديال ديك العمل اللي قمتي به معايا، et qui représente pour ce dernier يعني اللي كتمثل بالنسبه لسو dernier اللي هو لو بيرسونيل un revenu مدخول، et pour l'entreprise un coût تكلفه. Quatrièmement, on a la gestion de personnel. Ce domaine a pour finalité de rechercher l'équilibre entre la rentabilité de l'entreprise et le bien-être du personnel. شنو الهدف من la gestion de personnel؟ الهدف منه هو نحقق واحد التوازن ما بين الطرفين، الطرف الاول لونتربريز والطرف الثاني لي بيرسونيل. التوازن يعني من الناحيه ديال لونتربريز فاش كيكمن في لا رونطابيليتي، في المردوديه، يعني انا غنجيريك مزيان باش تجيب ليا لا رونطابيليتي مزيانه. وبالنسبه للو بيرسونيل فاش كيكمن في ان بون كليما سوسيال، يعني ملي كتوفر ليه واحد الجو ديال الخدمه بيان سور راه كيعطي اكثر واكثر. Il se compose de مناش كيتكون لا جيستيون دو بيرسونيل، كتكون من الريكروتمون. Le recrutement est un processus qui permet à l'entreprise de trouver la personne la mieux adaptée à un poste vacant. Le recrutement العملية ديال الريكروتمون هي ديك العملية ديال التنقيب أو لا lorsque l'entreprise cherche des talents، يعني ملي l'entreprise كتقلب على مواهب بصفة خاصة أو لا une personne بصفة عامة كيف ما بغات تكون باش تعمر واحد البوست اللي كيكون خاوي. الوغ ديك البوست لونتربريز كتحتاجو باغ اكزومبل واحد لا فونكسيون، مثلا لا فونكسيون كوميرسيال ولا لا فونكسيون ديال لا كونطابيليتي ولا لا فونكسيون ديال الماركتينغ، ولا يعني ملي كيكون عندها لونتربريز واحد البوست خاوي راه بيان سور كتقلب على انها تحط فيه الشخص المناسب، يعني كيف ما كنقولوا حنا الشخص المناسب في المكان المناسب. ايضا عندنا لا جيستيون دو لا كارير ولا لا جيستيون دو كارير. La gestion des carrières assure le suivi dans le passé, le présent et le futur des affectations d'un personnel au sein de l'entreprise. La gestion des carrières هي ملي l'entreprise كتواكب لو بيرسونيل ديالها من نهار اللي دخل لعندك حتى لديك لو جور، يعني كتواكبو وكتشوف واش حقق واحد النوع من التطور داخل لونتربريز او لا بقى كيف ما هو. على داكشي قلنا لو باسي لو بريزون اي لو فيتور، يعني كنشوفوه حتى في المستقبل بحال الا كنديروا تخمينات وتوقعات كيفاش هاد لو بيرسونيل يقدر يولي غراس ا سون باسي، يعني من خلال الماضي ديالو. الا كان الماضي ديالو مقارنة مع الحاضر ديالو كاين واحد النوع ديال التطور، راه بيان سور كتكون واحد النسبة كبيرة بالنسبة للو فيتور ديالو انه يكون عنده تطور داخل الشركة. par un entretien d'évaluation ou bien par un bilan des compétences. عندنا جوج ديال الطرق او لي ميثود او لي زوتي اللي من خلالهم لونتربريز كتقدر انها دير السويفي، يعني التتبع لي بيرسونيل ديالها. سواء ان انتروتيان ديفالواسيون، يعني كل فتره كدير له واحد لونتروتيان بحال ملي كيجي اول مره يدخل كدير له لونتروتيان، مثلا ملي كدوز واحد عام ولا عامونس ولا عامين، غالبا كيكون عام، كيتسمى ان انتروتيان انيول ديفالواسيون. احنا غنشوفوه باغ لا سويت في الدرس ديال لا جيستيون دي كارير، وغنشرحوهم بواحد الطريقه اللي بيان ديتايي. الوغ كو لا جيستيون دو كارير راه درس، ريكروتمون راه درس، لا ريمونيراسيون راه درس، لا فورماسيون راه درس، لا كومونيكاسيون كذلك. الوغ هاد
لي دومين هادو راه كاينين سو فورم دي شابيتر كيف ما ديجا قلت لكم وكيف ما ديجا وريت لكم في الشابيتر اولا في الفيديو بريسيدونت. الوغ هنا كنكون كملت لا فيديو. للاشاره واحد النقطه مهمه بالنسبه ليكزامان ناسيونال، كيفاش كيتحطوا لي كيسيون في لي دومين. بيان سور كيكونوا عندك دي تكست كيف ما ديجا خدمنا في لابارتي الاولى ديال لا استراتيجيه لا كرواسونس، كيكونوا عندك دي تكست دي دوكيمون من خلالهم كتقدر انك تعرف لي دومين اللي عندك. يعني مثلا عندك واحد دوكيمون كيهضر على الفورماسيون، واحد كيهضر على الريمونيراسيون، واحد كيهضر على الريكروتمون. في السؤال الاول غيقول لك مثلا غولوفي لي دومين دو لا جيستيون دي ريسورس هيومان مثلا شي لونتربريز اكس، لونتربريز اللي غتكون في يدك يعني في لو جور ديكزامان ناسيونال. فوالا يعني كتمشي تقرا غير العناوين ديال لي دوكيمون، من خلالهم كتقدر انك تعرف لي دومين اللي عندك. نتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هاد لا فيديو. على فيديو بروشين ان شاء الله اللي غندخلو دوزيام شابيتر.